السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم وفي فيديو جديد. كما العادة فيديو جديد غنقدمه لكم من وسط مدينة سطات مدينتي، وبالضبط من معرض الصناعة التقليدية اللي دار في شهر ماي. كيعرض اهم المنتوجات المحلية الطبيعية. غادي نكتشفوا هذا المعرض شنو فيه، فمرحبا بكم. اللي مازال ما اشترك معايا يشترك، واللي مشترك حط لايك، واللي كيشوف الفيديو اول مرة كما قلت لكم مرحبا به، اشتركوا معايا. وشكرا لكم، شكرا للناس كاع اللي اشتركوا مؤخرا جداد، وشكرا لكم بزاف ومرحبا بكم كاملين. فكما كتشوفوا غنبدا معكم الجولة داخل المعرض اللي كيعرض لنا اهم المنتوجات المحلية لمدينة سطات والنواحي ديالها. فكاينين تعاونيات هنايا كيعرضوا المنتوجات ديالهم المحلية. كما كتعرفوا حنا المغرب دائما وابدا خاصنا نعتزوا، كنعتزوا بالمنتوج المحلي ديالنا. فكيعرضوا هنايا العسل بكل انواعه، العسل بكل انواعه، بغيتوا العسل وكاين ثمن مناسب، بغيتوا العسل الحر بكل انواعه راه كاين هنايا. وكيعرضوا كذلك كاينين تعاونيات كيعرضوا المنتوجات ديالهم الخاصة بالمواد التجميل، كل من الزيوت ومواد تجميل اخرى. وكيعرضوا كذلك كاينين عيالات نساء اللي كيعرضوا الصناعة التقليدية ديالتهم اليدوية، كتخص الطرز، المنجج، جلابه، البلغه. غنشوفوا كلشي هادشي. وكاينه واحد السيدة اللي هي هادي صراحة اللي عجبني هادشي عندها، الصراحة زوين بزاف. خدمة يدوية بالمنجج، الخدمة الاولى كاينين الزرابي وكاينين هاد الطابلوات اللي اكثر من رائعين، ها هما كتشوفوهم هنايا. وكاينه هي السيدة هضرت معاها وسولتها على شحال من حاجة، وهاد الطابلوات ديالها اللي خادمه الصراحة زوينين، غير الصورة ما عطاتهمش حقهم، التصوير ما عطاهمش حقهم، صراحة رائعين رائعين رائعين. كاين الطابلو الاول اللي عجبني بزاف ديال الملك الراحل الحسن الثاني رحمه الله، كيصلي في الصحراء، هي هذه كما كتشوفوا لا بانت لكم مزيان. كاين النشيد الوطني، كاين الخريطة ديال المغرب، كاين هاد الزربيه الحمراء اللي ثقيلة ثقيلة خادماها، قالت لي كياخذ ليا الوقت بزاف هادشي، خادمه بالمنجج، صراحة شي حاجة صناعة تقليدية يدوية حره لاكثر من رائعة صراحة. الزربيه دايرة ليها 46000 ريال، 56000 ريال، وهي قالت لي طالعه عليا ب 46000 ريال. صراحة زوينة بزاف هاد الزربيه اللي كما كتشوفوا الاكثر من رائعة. وهاد les tableaux حتى هما راه خدامهم بيدها، قالت لي كياخذوا ليا الوقت، كنبقى شحال وانا كنخدمهم، الصراحة زوينة، خدمة نقية، خدمة زوينة بزاف، عجبتني هاد المراة السيدة تبارك الله عليها ما شاء الله عليها. ولا غير سطات؟ ها؟ كتمشي للمدن ولا غير سطات؟ لا كنمشي، مشيت لمراكش، مشيت للرباط، المعرض الدولي، خديت انا المرتبة الاولى في المعرض الدولي ديال الرباط. ديال الرباط، كان قطر ومصر وكلشي، خديت المرتبة الاولى. كما قلت لكم صراحة هاد المراة اكثر وحده عجبني عندها الخدمة في المعرض، خدمة نقية، خدمة حره، خدمة تقليدية باليد، يعني باش تخدمي هذه باليد وياخذ لك الوقت، بالمنجج فقط بيدك. فالصراحه خدمة اكثر من رائعة، وفيت ليها شاركت في عده معارض، وشاركت في معرض دولي بالرباط، فكانوا فيه دول اخرين من غير المغرب، وجابت هي المرتبة الاولى. فكانت المساعدة ان قالت لي كانت مساعدة فقط ديال les machines، عطاوني machine وهذاك الشيء. فاستحق اكثر صراحة، تستحق اكثر من التشجيع والتنويه اكثر واكثر. انا صراحة اكثر وحده عجبتني في المعرض تبارك الله عليها ما شاء الله عليها، طابلوات مخدومين بحب ومن القلب، وكياخذوا ليها الوقت. فالصراحه تبارك الله ما شاء الله عليها هاد السيدة، وصافي هادشي اللي نقول عليها الصراحة، خدمة اكثر من رائعة. عاقل الحاج. شي حاجة qualité على حساب خدام. اللي موجود. نص نص. اللخراني. يلا هي نص نص. صافي سير. هذا شحال؟ هذا كيلو؟ هذا كم كيلو؟ 800.